مسا الخير عليكم البنات. راني وليت لكم بروتين تاع الليل. شوفوا شحال راهي الساعه، راهي 8 تاع الليل عندنا، راهي الشتا برا. شوفوا الدجاج كيفاش مشمخ. الشتا درت لكم روتين تاع الصباح تاعي وندير لكم روتين تاع الليل تاعي لحق وقت العشاء. انا جينيرالمون نحطوا العشاء 8 دو سوار باش نتعشاو بكري، نديجيريو بكري، ومن بعد باش يرقدوا بكري، باسكو انا بناتي وحده في لافاك، وحده في الليسي، وحده في السوام. بصح الرقاد سي بكري، ماشي هذيك تاع سايبه الحاله. يسهروا لي بورطابل نحي لهم ابخي 21h30 سي تيرميني لي بورطابل، يقراو دي لي ولا يديروا حاجه باش يصبحوا يردوا. اليوم هاوليك الروتين تاع اليوم. طيبت الرز، طيبت في الكويزور دو ري. جو vous explique الكويزور دو ري فرانشمون سي حسنه كيما يقولوا، واحد يكون بريسي ما عندكش الوقت تعسي كل شيء، طيب ومن بعد كي يطيب وحده يعرف بلي لا كويسون تاع الرز الي بون، يولي هنايا تشوفوا هذا البوطون فير باردون اورانج هنايا سي il est en train de cuire، وكي يولي فير باش يغارد لو ري او شو. شوفوا دونك dans 5 minutes يكون طاب. كي يشرب الماء ويدير دي تخو الرز، يدير دي تخو هكا في بليطاب، ودرت معاه صوص خوج راهي ميجوطه. فوالا هاوليك الروتين تاعي تاع الليل، طابله سامبل تو لي جور هكذايا. والله ما زياده ما نقصان، ما نديرش حاجه. بدكم ندير انايا ندير لكم دي فيديو اللي يسهلوا عليكم، روتينات سهله. طيبي الافونس، توجدي روحك الافونس، ديري حوايج اللي يحبوهم ولا هذاك ماشي طيبي ومن بعد تحصلي ما ياكلوش. انا جو في اون سورت كو نردي كامل في العائله تاعي، لا فامي تاعي، اي en même temps ماشي تولي لي انكورفي دون لو سونس وين dans un restaurant il faut commander ça ou commander non. ولفت لهم ياكلوا ما كلش، ميم حاجه ما تعجبهمش يذوقها يشوف بالك تعجبو بي فو فاريي. وهنايا هاني درت قلت لكم انا جونتيسيب نحب نخدم على فونس. درت شويه الفلفل حطيته في الباطه، نقشرو غدوه ان شاء الله يكون في العشاء وندبر واش ندير. pour l'instant je sais pas. par contre الفلفل ماشي كيما لا فاصون تاع القبائل، باسكو ياكلوه سخون القبائل بزيت قبائل، كيديروا زيت الزيتون ياكلوه سخون. سي ديفيرون، سي با الحميص وين تكل سخون عند لي كابيل. دونك غدوه نديرو باسكو كوم حنايا لي تمبيراتور. شوفوا الشتا كنا من 34 دوغري رانا في 16 دوغري، حبطت فريمون الشتا طاح البرد. دونك لازم حاجه سخونه كونسيستونت باش الواحد يدفو ما يمرضش. سورتو لو شونجمون دو تمبيراتور لا بلوبار راهم انغومي هنايا اللي نعرفهم، وعلى بالك دخلت لهم كاع الخلعب اللي عندهم لو كوفيد. اي بي سا لا ريبريز الي تري تري فورت. دونك نعاود ندير لكم ان اوت سوجي على الفيروس. ردوا بالكم لا ريبريز ملي ولاو المسيد ولي ترونسبور كلش، يا اون فورت ريبريز. il faut vraiment faire attention. لي ماسك، لي جيل، ليجيان تاع الدار، ليجيان تاع كي يدخلوا من المسجد لازم يغسلوا. فاصون ليجيان قبل من الكوفيد كان لازم علينا كاع نطبق، يعني الحمد لله. انا والله ماشي باش نسوق، انا بناتي بور سا سون ديسيبليني، بصح لازم لا ديسيبلين، نزيدو اون رونفورس لا ديسيبلين. دونك لي مانير جو فوزي برومي ندير لكم اون فيديو على لي ماسك لي جال هيدروالكوليك، ونعاود لكم اون فيديو على ليبيسري تورك، باسكو لا ديرنيير فوا جي با بيان فيلمي. سي با كو جي با بيان فيلمي، il y avait du monde ما حبيتش نفيلمي الناس. دونك نوريكم لي هاد ليبيسري فيها اون بارتي ايبيسري تورك، اون بارتي ايبيسري مغربين، فيها بيان سور لا فيوند حلال اكسيتيرا، باسكو حنا سكون جات. نوري لكم ديكم فيديو سورتو على ليبيسري تاع تورك، باسكو فرانشمون الترك عزيز عليا بزاف بزاف. جو لا شانس دو فيزيتي باش ديكوفريت حوايج نوري لكم. كاين دي صوص، كاين دي تروك تو سا. فرانشمون عندهم كويزين تري غوتوز اي en même temps pratique facile. حنا نحوسوا لا فاسيليتي باسكو il faut avoir la force pour passer des heures et des heures في الكوزينه. on essaie toujours de manger équilibré et puis de changer au lieu de faire tout le temps les mêmes plats. كلش même ولادنا يكرهوا. شوفوا الرز كيفاش بدا ينشف، هاي ليك شوف كيفاش بدا ينشف. دونك ينشف كامل ويقعد من بعد يطفى، يقعد سخون. صديق كي نسالي في وقت العشاء يقعد لي. دوكا مازالو واحد ميم با 5 مينوت و سي بون. وهاي ليك لاصوص تاعي راهي تميجوطه تاني، درت صوص روجه
ديري واش حبيتي دجاج، حبيتي اللحم، حبيتي. وشوفوا واش راهي الساعه. اون فا باسي على الطاب. نخليكم البنات نقول لكم بون سواغي، وان شاء الله روتين واحد اخر. درت لكم روتين تاع الصباح، درت لكم روتين تاع العشيه في الليل، ودوك نوريكم لا جورني لو ميلي لا جورني كومون جو لا باس بين الصباح والليل، كيفاش ندوز. ندير لكم دوت روتين، وسورتو نعطيكم دي استيس بور افوار لا في سامبل بلا ما تيبويزي، بلا باسكو الصحه كي تروح والله ما تعاود تولي. دونك تخدمي دارك، تنظمي وقتك، تنظمي ولادك ايتو سون ليبويزمون. نعاود نقولها ونعاودها. سون ليبويزمون il suffit juste d'être organisé. والله حاجه ما تغلبك. راني شريت حاشاكم بالي تاع جديد تاع المسيح. نخدموا غير الباليات والمسيح. نوريكم مازال ما بديتوش، نبدا معاكم. كان عندي ان سيستم سي ان سو بلس لا باليات الاخر، حبيت نبدلها نوريها لكم. اللي كانت عندي جو بونس بلان دو في الجزائر عندهم، باسكو حنا في دارنا عندنا في الجزائر. وهذه جديده، سي دي لانجات، سادير سي ان بو تيسو، جو با كومون ابل سا، سي دي لانجات ولا سي سا. سكي بيان سي كي تكملي تلمد لك كاع دوك كي تكملي تغسليها بيان سور، وتعاودي تنشفيها وتعاودي. جي بليزيور، نخلي وحده لا بوسيير باسكو سي يسانكلين، يدير لك كاع ليسونس. نخلي لا بوسيير. انا واش ندير؟ لا بوسيير تاع الحيوط وفوق ليما بيتو. كي نجوز لاسبيراتور نعاود نجوز بهاديه اللي لاسبيراتور اللي ما ابسولي، هذه تابسوربي كاع كي باسكو فوالا الشعر وكلش، باش ندير اون تروازيام باش نمسح بها. سكي بيان سي سي با دو غاشي، باسكو تغسليهم وين نشفوا تعاودي تستعمليهم. ندير لكم اون فيديو على هذه، ونزيد ندير لكم اون فيديو على لاسبيراتور بالي. شريتو فرانشمون يا البنات اللي عندها با فورسيمون اون ماركه، بو امبورط لا مارك، برك شوفي يعني ليفيكاسيتي تاعها تاع لاسبيراتور اللي تقدر تتهنى من البالي. بون البالي هذا مازال ما ليكيديتوش، مي قريب خليته برك للتشبح. مي جيتيليز هاد لاسبيراتور بالي فرانشمون البنات يفرج. شوفي اوريزونتال فيرتيكال، يدير لك كاع لي سونس، يبالي لك شغل بالي ما كاش الخيط. ما ديبرونشيش، تبرونشي شاك فوا يروح وين حبيتي. برك يفو ايفيتي لي وين كان الماء فرانشمون، وتفرد فيديه باسكو يا با دو ساكات فيديه اي سي ان بليزير. ما تعجيش كي تاكلو، كي دي فوا لو تابي، دي فوا على بالك le va-et-vient, etc. Il y a toujours un truc à faire. Et franchement, j'ai investi في هذا, je ne regrette pas. Donc voilà la routine تاع الليل. J'espère كيعجبكم. Et donc نعاودو نقولوا للروز pour la dernière fois. ونقول لكم لا كنت تعشاو بون ابيتي ولا راح تعشاو صحة عشاتكم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. درنا الصباح والليل، وهاد الخطره نديرو لا جورني في الميليو. ايا جو دي à très bientôt une autre vidéo inchallah. J'espère que les routines تاعي يعجبوكم. ماشي كاع ما نحبش انا تهضري وتعاودي تهضري. faut être précis, faut être voilà droit au but. Allez, je vais vous montrer. شوفوا كيفاش نشف داك القابي. دونك خلاص نزيد نشف شويه الماء سي بون نسالي. اليوم راني فت الوقت. يما راهي 8:10 mais c'est pas grave. Allez, je vous dis bonne soirée, je vous dis à très très bientôt. À plus.